عودة معكم فيديو جديد، فلوق جديد مع يوميات الرئيس ديالي. هاد المرة كنبين لكم واحد المنطقة اللي هي منطقة ما يعرف بتيرانين. تيرانين هذه على سموها تيرانين لأنها مدينة غارقة في البحر. ها هي فين كيما كتشوفوا معانا، ها هي المنطقة كاملة راها مدينة. ها هي شتي هذه تيرانين كاملة، هذه المنطقة هذه غارقة في البحر. لهذا الأحوال صعيب فيها، صعيب المراكب يصيدوا فيها، وممنوع شي مركب يصيد فيها بحكم انها ما كاينش موفور كثير، ما كاينش خدمه كثير. وكتمتاز هاد المنطقه لانها فيها واحد النوع من الاسماك، السمك الدرعي اللي هو غالي تبارك الله راه زاوي الثمن. وكاين واحد النوع من الاسماك اخر اللي هو الابلاغ. الناس البريين يقدروا ما يعرفوش يفرقوا بين الابلاغ والدرعي، تقريبا انهم متشابهين. لهذا اضطروا المراكب باش كيبعدوا من شط البحر تقريبا 3 اميال بحريه باش كيبعدوا من المخاطر ديال هذه المدينه. كاين بعض المراكب اللي كتدوز من الوسط ولكن حافظين المنطقه رغم انها ممنوعه بالقرار ديال الجهات. اذا الاخوان كما قلت لكم راه كاين مرافق ضروريه كثيره هنايا، من بينها المقاهي، كاين مخيم للاصطياد، كاينه الوقايه المدنيه، كاين التراك الملكي. يعني الانسان الا جا هنا راه كيجي مامن. لهذا قبيله تكلمت لكم على واحد النوع من الاسماك موجود هنا اللي هو الدرعي وابلاغ، وكاين واحد الانواع اخرى ما ذكرتهاش وهي
الشرغو والكذاب. وواحد النوع اللي موجود بوفره كثيره هنا اللي هو بوزروف، لدرجه انك ملي كتم غادي على الطريق اللي جايه شارطي كتلقى الاطفال هازين الميكات ديال البوزروف كيبيعوهم للناس. اذا الاخوان كيف شفتوا هنا هذه المناره ديال كاب كانتان اللي كتبعد على 30 كيلومتر. الدور ديالها انها كتبين للسفن بانه كاين كاب هنا، والكاب هو الراس بالعربيه، لغه هو الراس، كاب بالفرنسيه كاب كانتان، كاب البندوزه. اذا في الليل راه كيشعل هذا الضوء اللي كتشوفوا وكيبين للسفن اللي في داخل البحر ان راه كاين راس هنا، يعني واجب الحيطه والحذر من هذه المنطقه. والمميزات ديال هذا الكاب كانتان انه كيتواجد على شكل قصبه، على شكل قصبه. السلام عليكم الشريف. وعليكم اخويا، كي داير؟ بخير؟ بس اش كتبيع؟ بزروق. تبارك الله. قول لي هذا بوزروق موجود هنا في هذه المنطقه؟ وموجود وين الله لم طالع بينك هو اللي عايشين فيه. كيفاش كتصيدوه؟ معاش كتفيقوا مع الصباح ياك؟ كنا نضيع مره 4 الصباح ياك كتهبط الكوشطه ديالها. حيت سراولي كنت عيا في كرسه تملس. الله اكبر. وي والمدار بنت العركه وقينا. وعاود لينا كيفاش؟ الودين من يبقى. الله اكبر. قول لي شحال كتبقى واقف في الشانطينه؟ ساعتين 3. كتكمل داك الشيء وكتمشي بحالك؟ كتمشي بحالك من سكاي كراوات. مسكين هذا هو المدخول ديالك باش معيش الوليدات ياك؟ عايش فيه الدراري تبارك الله. وكاينين الناس اخرين كيصيدوه هنا ياك؟ بلا والي. تبارك الله. قول لي كاين شي حوت اخر من غير بوزروق كيتباع هنا؟ كاين الحوت وكاين الزيزون. اش من النوع ديال الحوت اللي كاين؟ كاين الزيزون، الشراغي، الحداد قليل ياك؟ وبوشوك؟ ما كاينش. بوشوك كاين في الكاب موجود؟ تبارك الله. شكرا الشريف. سبحان الله العظيم، هاد زوبعه ديال الريح وجايبه الغبره معاها. سبحان الله العظيم، لا اله الا الله. سبحان الله. الرؤيه في الطريق كتبان قليله ومنعدمه. سبحان الله. منطقه عين دراق ياك هنا؟ عين دراق هنا ياك؟ عين دراق كاين واحد العين سبحان الله العظيم هنا حدا في جنب البحر فيها الماء حلو، وهذاك الماء عنده فوائد كثيره سبحان الله العظيم في جنب البحر. لا اله. اذا الاخوان كما شفتوا معنا درنا جوله استطلاعيه على منطقه البندوزه، وشفتوا معنا مناظر زوينه، وكنتمنى من المشاهدين انهم يعجبهم هذا الفلوق اللي درنا بخصوص هذه المنطقه. ولكن واحد النقطه اللي بغيت نشير لها مهمه، هو انه المشاهدين والمتتبعين الكرام ما يبخلوش علينا ديما بلي كومونتير وبلي جيم، ولا بان لهم شي حاجه ماشي هي هذيك في لي فلوق ولا هذا، ممكن انهم يناقشوها معنا، واللي عنده شي سؤال يعطيه لينا نجاوبوه، واللي جا الاسفي مرحبا به. وما تبخلوش علينا الاخوان، ديما بلي جيم وديما بلي زابوني. وشكرا لكم، السلام عليكم.